والخوف بحال مثلا بزاف ديال الناس كيجيو كيسولوك السؤال الغلط. ديما فاش كنسولو السؤال الغلط كنلقاو la réponse غلط، الجواب الغلط. السؤال اللي كيسولو كاع الناس: كيفاش نحيد عليا الخوف؟ alors que الخوف ما كيتحيدش، الخوف كيبقى معنا كاملين. انا مغدي، انا دابا ما مغديش. علاش ما مغديش؟ نطالع ندير محاضره، ضروري فيا شوية الخوف، والخوف كيحل سد ليا المعده، ما كنتغداش. c'est normal، حياتي كاملة وانا كندير محاضرات. ولكن شنو كيقول لك؟ كيقول لك الخوف راكب راكب معاك في الطوموبيل. هو الاختيار كيبقى لك انت، واش تركبوا اللور ولا تخليه يسوق. في الحالة ديالي انا راه راكب اللور وداير الصمته وساد ليه فمو بسكوتش، كيدويش. وكاين في حاله ديال واحد اخر انه شاد ال volant وانت اللي راكب اللور، مخلي الخوف صايقك حياتك كامله. وفاش كتوصل لواحد l'âge كتقول علاش ما درت والو في حياتي؟ لانك ما خديتيش واحد شوية ديال الشجاعة وتحديتي داك الخوف باش دير داكشي اللي كتبغي. من التجارب اللي عشتهم انايا في المبيعات هو انني كنت كنهز طوموبيلتي وكنمشي نوقف قدام الشركة باش نطلع ندوي مع client، وكنجلس في الطوموبيل نص ساعة وانا مضارب مع راسي واش نطلع ما نطلعش، وكن démarrer الطوموبيل نمشي في حالتي بلا ما نطلع عند client. مع العلم انني تايق في راسي، عارف بانني منتوج ديالي واعر، وعارف بانني كنعرف نهضر، وعارف بانني موجد مزيان ال discours ديالي، وداير البحث ديالي على داك السيد اللي غنطلع لعندو، كنعرفو فين خدم وفين كان خدام وفين خدام دابا، وعارف عليه كلشي. ولكن واخا هكاك كنت مخلي الخوف انه هو اللي شاد ال guidon، هو اللي صايقني. وفوقاش كيتفتحوا الفرص وفوقاش كتلقى راسك بديتي كتعيش تجارب جداد؟ فاش كتشد داك الخوف كتجلسو في اللور، كتقول لي جلس اللور الله يرحم بها الوالدين وخليني نسوق، وكتبدا انت كتسوق، فهمتيني؟